السلام عليكم، مرحبا بكم في موقع باك فاسيل في بارتي 10 اللي هي ميكانيك دو بوان ماتيريال بارتي ديناميك دو بوان ماتيريال. اذا نتمنى نكون توفقت في الشرح ديال لي بارتي اللي فاتوا وسهلت عليكم الامور ان شاء الله باش تحصلوا على الشهاده ديالكم ان شاء الله بحول الله وتفرحوا الاباء ديالكم ان شاء الله. اذا الان بالنسبه لميكانيك دو بوان ماتيريال اللي هي ديناميك دو بوان، قبل ما ندخلوا في الشرح ديال هاد لابارتي ضروري نعرفوا تو دابور شنو هو ديناميك. ما معنى ديناميك وشنو هو الفرق بينها وبين سينيماتيك. اذا السينيماتيك اللي شفنا في الفقرات اللي فاتوا هو اننا كندرسوا كنديروا ليتيد دو موفمون indépendant de temps, indépendant des causes. indépendant des causes يعني كندرسوا الحركة دون الأخذ بعين الاعتبار بالأسباب المؤدية لهذه الحركة. ما كيهمنيش اش اللي خلى الجسم يتحرك ولا كيفاش تحرك، المهم أننا كندرس الحركة ديالو باختصار. الكونتخير هنا بالنسبة للديناميك هو أننا كنديرو ليتيد دو موفمون وكناخدو بعين الاعتبار لي كوز، كناخدو لي كوز اللي ادات لهاد الحركه. ولي كوز هنايا اللي غادي نشوفو هما لي فورس و لي زينيرجي. اذا لي زينيرجي غادي نشوفو لينيرجي سينيتيك لينيرجي بوتونسيال اكسيتيرا. اذا في هاد الحاله هادي هنايا كنهضروا على لا ديناميك، يعني اننا ما كندرسوش فقط غير الحركه وكنشوفوا فقط الاسباب كذلك معها الاسباب التي ادت الى تلك الحركه. اذا قبل ما نبداو ان شاء الله خصنا نتعرفوا على بعض الاشياء اللي كنا شفناها في الباك. نبداو اولا بالفرق بين سيستم ايزولي و سيستم بسودو ايزولي. يعني غادي نقولوا هنايا الفرق بين باردون بلاصه نقولوا سيستم سي ميو دو دير ميليو وسط معزول ووسط شبه معزول. اذا وسط معزول ووسط شبه معزول. اشنو كيقول لنا الوسط المعزول؟ الوسط المعزول هو كيقول لنا انه الا عندي واحد الوسط وعندي فيه واحد الجسم لا يخضع لاي قوه لسوبي اوكين فورس. ولكن الا جيت انا نفكر معايا ديما كنلقى واحد الجسم يخضع لقوه، واخا نعتبر كره مليوحه في السماء في الاخر كاينه بي، يعني بحال الا قلنا ما كاين لا وازن لا تاثير السطح لا تاثير حتى شي حاجه. وهذا نقدروا نقولوا ان هذا ميليو بارفي ايديال ما نيكزيست با ريالمون. كاين اللي كيقول لك لا مثال مثلا الا خديت واحد الصاروخ وديت واحد رائد الفضاء في الوسط، طبعا هنا لا غرافيتي ايكال زيرو، دونك لاسترونومي هنايا كيعوم في وسط الصاروخ ما كيمس حتى شي حاجه. نقدروا نقولوا ان بي ايكال فيكتور نيل، ولكن واخا هكاك لا بدا كاين شويه دونك هاد الميليو ايزولي بنسمي اوكين فورس لا يخضع لأي الجسم، لا يخضع لأي قوة. باختصار لسومي أوكين فورس، لا يخضع لأي قوة. ولكن هناك ميليو بسودو ايزولي شبه معزول بحيث أن لا سوم دي فورس إيكال زيرو ou bien égale vecteur نيل. احسن فيكتور نيل لا سوم دي فورس ايكال فيكتور نيل. ناخذ على سبيل المثال واحد ناخذ هنا متزلج نقولوا حنا عندنا واحد المتزلج وهنايا كاين الجليد بلاص وهنا كاين متزلج وهو في حالة حركة. حنا قرينا طبعا إلا ما كانوش الاحتكاكات التأثير تاع السطح كيكون عمودي، يعني غادي يكون بحال هكا و بي غادي تكون بحال هكا. دونك في هذه الحالة
في هذه الحالة نقولوا تي هي تأثير الجليد أو بي هو تأثير الوزن، دونك نقولوا أن بي بلس تي إيكال فيكتور نيل. إذا في هذه الحالة غادي نقولوا أن هذا كاين في واحد الوسط شبه معزل، واخا حنا عارفين أنه كاين شي شوية ديال الاحتكاكات، ما غاديش نقولوا حنا ما كاينش احتكاكات توتالمون. إذا غادي نقولوا أن بي بلس تي إيكال فيكتور نيل، دونك لا سون دي فورس إيكال فيكتور نيل. إذا هنا الان تعرفنا على ميليو ايزولي وميليو بسودو ايزولي وتذكرنا الفرق بيناتهم. رانا الان نتعرفوا على لو بروميير لوا دو نيوتن. اذا الان نشرحوا هادشي اللي قلنا هنا ان توت ار او موفمون دو ترانسلاسيون اكسيتيرا اللي شرحنا في الدوزيام ديفينيسيون. غادي نحاولوا نشرحوا ديمونطراسيون ديالها باش تفهموا شنو واقع. سيبوزو عندي واحد الروبير غنسميه مثلا ار، نسميوه ار ان، عنده او ان، عنده اكس ان، عنده ايكغيك ان، وعنده زد ان، ونعتبروا واحد المعلم اخر اللي هو عنده او 2 اللي عنده اكس 2 ايكغيك 2 زد 2، طبعا اي ان اي 2 اكسيتيرا. اذا هذا الروبير عارفينو حنا غاليين عندي معلومات انه غاليين. عندي واحد لو بوان ام كنكون ايسي او بيان اون كونسيدير كوم سا ديال اي بلاصه من هاد ليسباس هذا، ولكن انا هاد التالي عارف على ان هذا روبير غاليين، وعارف عليه مثلا انه في اكس مثلا ما كيتحركش. انا عارف ان هاد الروبير موبيل، ما عرفتش غاليين ولا لا موبيل، ولكن كيدير حركه مستقيميه منتظمه، يعني انه كيدير موفمون روكتيليل uniforme. إذا نكتب هنا موفمون روكتيليل uniforme. دونك خصني نبرهن أنه إذا كان هذا غاليين وهذا كيدير موفمون حركة مستقيمة منتظمة، بالضرورة حتى المعلم هذا غادي يكون هو غاليين. إذا كيفاش غنقدر نشرح هذا الشيء هذا؟ غادي نطبقو، غنحاولو نبينو أن إلا عرفت هذا غاليين، دونك هذا إلا طبقت فيه إلا كان هذا بوان ام نطبق عليها بروميير لوا دو نيوتن لا سون دي فورس إيكال فيكتور نيل، بالضروره الفيتاس غادي يكون كونستون. غادي نحاولوا انه الا كان الفيتاس بالنسبه للمعلم الاول يكون كونستون، خصنا نبينوا ان الفيتاس بالنسبه للمعلم الثاني حتى هو كونستون. دونك في هذه الحاله شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا ان البوان في ان الفيتاس ديال البوان ام بارابور ار ان ايكال فيتاس دو البوان ام بارابور ار 2 بليس vitesse de O2 par rapport à R1 plus oméga vectoriel vectoriel O2M. إذا هذا الشيء راه شفناه فيما يسمى ب la loi des compositions des vecteurs, c'est-à-dire vitesse كتساوي vitesse absolue كتساوي vitesse d'entraînement plus vitesse relative. إذا vitesse relative هو هذا، vitesse d'entraînement هو هذا. بويسك الروبير كيدير موفمون يونيفورم، يعني انه ما كيديرش دوران، وبالتالي هذه كتساوي زيرو. سالي. اذا هذه تهنيت منها الروتاسيون ما عنديش. في هذه الحاله اش ممكن ليا نقول؟ كنقلب على الفيتاس دو بوان ام بارابور ار 2. سالي. اذا الفيتاس دو ام بارابور ار 2 كيساوي الفيتاس دو ام بارابور ار 1 ناقص هاد الفيتاس هذا اللي هو او 2 بارابور ار 1. بحال المعادله ديت هذا لهاد الجهه، انا عارف ان هذا كونستون، حيت انا عارف ان هذا غاليين ونطبق على بروميير لوا دو نيوتن، وعارف ان هذا حتى هو واحد الكونستون، بويسك ان المعلم كيدير حركه مستقيمه منتظمه، وبالتالي السرعه ستكون ثابته. كونستون ناقص كونستون واحد الثابته ناقص واحد الثابته كتعطيني ثابته، وبالتالي نستنتج ان السرعه كذلك بالنسبه للمعلم الثاني حتى هي ثابته. اذا فويسك هذه لا سون دي فورس ايكال فيكتور نيل، وبالنسبه لهذا المعلم فيتاس ديالها كونستون بالنسبه ل R1، اذا حتى بالنسبه للمعلم الثاني غادي يكون فيتاس كونستون، وبالتالي داكشي اللي نطبق عليه نطبق عليه نستنتج ان هذا حتى هو غاليين. داكشي علاش العلماء في نهايه المطاف اشنو قالوا ان روبير غاليين باش ما يوحلوش هذا المشكل كله روبير غاليين عطبروا ان الروبير كوبرنيك
هو غاليليان اللي هو اصل النظام الشمسي. يعني المركز ديالو هو سونتر سولير، مركز المجموعه الشمسيه، وكيشير لثلاثه النجوم: اطوال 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 اطوال. اعتبروهم يعني لقاو انهم فيكس بالنسبه للمجموعه الشمسيه، حيت حتى الحركه راه نسبيه. عاوتاني بما ان هذا النجم ما كيغيرش الموضع ديالو بالنسبه لهاد الشمس، يعني مثلا الموضع ديالو كيبقى هو نفترض هنا كاينه 3 الملايير سنه ضوئيه ولا شي حاجه بحال هكا، ودابا ما كتبدلش المسافه وما كيتبدلش البوزيسيون ديالو بالنسبه للموضع، كنعتبروه فيكس. واخا نقولوا ان الشمس والنجوم كلهم كيديروا ازاحه مادام لا ديستونس بيناتهم والبوزيسيون ديالهم ما كيتبدلش، اذا كنعتبروه فيكس بالنسبه للسونتر دو سولير. اذا هذا هو روبير دو كوبرنيك، وبالتالي قالوا هما اي روبير كيتحرك في ازاحه، في اي معلم كيتحرك في ازاحه مستقيمه منتظمه بالنسبه لمعلم كوبرنيك اللي هو اصل المعالم، فيعتبرونه كذلك روبير غاليليان. اذا نتمنى انكم فهمتوا الان بروميير لوا دو نيوتن. سنرى ان شاء الله في البارتي الثانيه ديال ديناميك دو بوان باش نهضروا شويه على دوزيام لوا دو نيوتن. دمتم اوفياء، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.